السلام عليكم. معكم المهندس عثمان. في هذا الفيديو هوضح طريقة تصميم Isolated Footing في برنامج سيف. طيب، في هذا المثال عندنا dead load 700 كيلو نيوتن، dead load هو عبارة عن reaction ناتج لنا من الأحمال القادمة من أعلى المبنى إلى القاعدة في شكل concentrated load reaction. ده الديد لود زي ما قلنا 700 كيلو نيوتن. الامبوز لود أو اللايف لود 300 كيلو نيوتن. عندنا soil bearing capacity 150 كيلو نيوتن لكل متر سكوير. دي given من السويل تيست ريبورت. أي مبنى بيتعمل له سويل تيست في الصفحة بتاعت الريكومنديشن بتكون مكتوبة القيمة بتاعت البيرنج كاباسيتي، حتى بتكون مقسمة، يعني بتكون مقسمة ل isolated footing, combined footing, raft. نحن هنشتغل isolated footing. الsoil bearing capacity for isolated footing 150 كيلو لكل متر سكوير. هنحتاج للسبجريد soil modulus، أيضا هو يكون given في الsoil report. حتى إذا ما given for isolated footing معروف إنه السبجريد soil modulus equal 120 مضروب في الsoil bearing capacity زي ما شايفين 120 مضروبة في 150 السبجريد soil modulus بالكيلو نيوتن لكل متر كيوب. هذه هي المعلومات الجيفن. بنحتاج للسيرفيس لود أو الوركابيلتي لود، هو عبارة عن ديد لود بلس لايف لود من غير أو without any factor. ممكن بطريقة مانيوال نقدر أبعاد القاعدة زي ما عارفين إنه الاريا اوف فوتينج بتساوي لنا اللود على السويل بيرنج كاباسيتي، بتدينا قيمة بالمتر سكوير. هنا عندنا في المثال أخذنا أو اقترحنا إنه الايزوليتد فوتينج أبعاده تكون 2 متر في 2 متر، يعني سكوير مربع. هذا شكل الفوتينج تكون مربعة والكولوم في السنتر، واللود المسلط عبارة عن concentrated load. طيب، نمشي إلى برنامج السيف نيو موديل. هنختار الكود، كود الامريكان كود ACI، واليونتس نراجع اليونتس. هنستخدم المتريك يونت، اختار متريك ديفولت. اوكي. طيب، عندنا طريقتين، ممكن نرسم الفوتينج أو
عندنا هنا جاهزة موديولز لسنجل فوتنج أو ايزوليتد فوتنج، ممكن نختارها أو ممكن نرسمها. هنعرف أو هنشتغل بالطريقتين. الطريقة الأولى عندنا سنجل فوتنج جاهز، بس هننزل الداتا. نبدأ. طيب single footing زي ما شايفين plan dimension along x direction left edge distance. طيب أنا قلت الفوتنج أبعاد 2 متر، هنا مقسم لي الفوتنج يعني left edge distance هي المسافة من منتصف أو من سنتر القاعدة left شمال، الرايت edge distance المسافة من سنتر القاعدة إلى آخر شيء في اليمين. طيب بما إنه عندي القاعدة 2 متر، فالليفت edge distance هتكون 1 متر والرايت edge distance هتكون 1 متر. هذا بالنسبة along x direction. بالنسبة للواي direction بما إنه مربع هتكون same 1. اللود سايز هنا عندي surface load زي ما شفناها قبل كان 1000 surface load 1000 كيلو نيوتن. هنا اللود سايز، لود سايز يعني الدايمنشن للconcentrated load. let's say إنه 40 by 40 يعني 40 سنتيمتر by 4 سنتيمتر معناه 400 مليمتر. اللود الديد لود زي ما قلنا 700، اللايف لود 300، concentrated load moments equal 0. footing thickness let us say إنه 500 مليمتر. السبجريد موديولس ممكن نرجع لأنه حسبناها كان قيمتها 18,000 كيلو نيوتن لكل متر كيوب. اوكي بكده ادخلنا كل الداتا، نضغط على اوكي. هذا شكل الفوتنج. ممكن نخفي الخطوط هذه من هورايزون. اوكي هذه القاعدة عندنا. ممكن نقيس الدايمنشن، نتأكد انها 2 متر 2 متر 2 متر. اوكي تمام. طيب نتأكد من اللود. عندنا الديد لود، point load، load type point load، show load value. نضغط على اوكي، نقول له اوكي. نجي هنا 3D ظهر لنا قيمة الديد لود. ايضا نرجع لي اللايف لود، هذه قيمة اللايف لود 300. بكده عندنا القاعدة 2 متر في 2 متر. نتأكد من السويل. طيب نجي لي الماتيريال ممكن نعدل فيها. let's say 40 cubic strength 40. weight per unit volume for concrete let's say 25. و specific concrete compressive strength FC dash 0.8 times 40 لأنه FC dash باعتبار الأمريكان كود
equal 0.8 times FCU 40. اوكي. الماتيريال ايضا ممكن نختار material for rebar strings أو yield strings for rebar 460 ميجا باسكال، أسميها S 460. yield strings 460 minimum tensile 1.25 multiply by 460. اوكي. بكده عملنا definition للكونكريت انها الكيوب سترينجز 40 والريبار ماتيريال yield strings 460. تمام. طيب في شيء ثاني برضو يتأكد منه السويل subgrade properties. ممكن نعملها modify للنيم. subgrade modulus 18,000 كده تأكدنا منها. نتأكد من إنه السبجريد soil modulus soil property soil 18,000 زي ما سميناها سابقا. نرجع نتأكد من الثيكنس. footing thickness 500 زي ما عرفناه سابقا في البداية كده. اوكي. طيب الآن في اللود كيسز عندي لايف لود وديد لود فقط. طيب علشان أقدر أصمم الفوتينج بصممها على الألتيميت، يعني محتاج أعمل لود combination add new combination surface load السكيل فاكتور للديد لود 1 ولللايف لود أيضا 1 surface. اوكي. نعمل new combination للألتيميت ultimate load dead load 1.2 life load حسب الكود الأمريكان 1.6 ultimate. اوكي. كده عندنا تو combination working load ولا الالتيميت لود. بكده هنكون جاهزين لانه نعمل run analysis. ممكن نحفظه في فايل في الديسكتوب، فايل نسميه save footing أو نسميه isolated footing. أوكي.
طيب تمام. ده زي ما شايفين شكل الديفورم شيب displacement بالنسبة للديد لود. عشان أتأكد إنه الفوتنج سايز أوكي or not، هاجي من قائمة reaction، هقول له load combination surface load اللي هي dead load plus live load 1000، وهضغط على السويل بريشر وأتأكد إنه display option إنه for deform shape. طيب الآن السويل بريشر جاني كم؟ 266. لما نقارنه بالبيرنج كاباسيتي للسويل كان زي ما 150 given soil bearing capacity 150. السويل بريشر الآن جاني قيمته 266 اللي هي أكبر من البيرنج كاباسيتي للسويل، معناها السايز غير مناسبة. بهذه الطريقة الفوتنج هيحصل لها فيل، هيحصل سيتلمنت لأنه قيمة اللود عالية. طيب نحاول نحل المشكلة بأنه نزيد السايز للفوتنج. طيب نعمل سيلكت للفوتنج كامل، كان عندنا 2 متر. طيب زي ما عرفنا انه الاريا of footing equal surface load اللي هي 1000 على السويل bearing capacity 150. القيمة جاتني 6.7 متر سكوير. هذه الاريا المطلوبة للقاعدة، اريا مربعة 6.7. نعمل لها الجذر التربيعي square root for answer equal 2.6. يعني محتاجين انه السايز of footing مفروض تكون minimum 2.6 times 2.6. let's check. اختار الفوتنج، نمشي لقائمة edit area expand، نعمل expand. طيب عندنا 2 متر، معناها محتاجين على اليمين 0.3 متر أو 300 مليمتر، واليسار 300 مليمتر. يعني الأوفست فاليو نعملها 300 من كل الاتجاهات. الآن عملنا expand للفوتنج سايز أو زدنا السايز للفوتنج dimension الجديدة، نعملها check من قائمة draw dimension line. let's check. أصبح عندي 2.6 times 2.6. طيب تمام. نعمل run analysis. من قائمة reaction soil pressure
زي ما شايفين انخفضت القيمة ل 165 كيلو نيوتن لكل متر سكوير من 266. لما أضفنا البوينت 3 offset للفوتنج نزلت القيمة لكم؟ ل 165. أيضا 165 more than soil bearing capacity، معناها محتاجين نزيد السايز of footing، لكن المرة دي بقيمة قليلة لأنه باقي شيء قليل. نرجع نعمل unlock للموديل، نزيده let's say offset المرة دي 100 مليمتر في كل اتجاه، أو let's say 50. من كل الاتجاهات. أعمل له run analysis. again soil pressure 154، معناها أيضا size of footing not enough to resist the soil pressure، محتاجين نزيده بسيط لأنه 154 والsoil bearing capacity 150. نعمل unlock again. let's say 50 offset again. نعمل check للdimension معنا أصبحت كم. again run analysis. نعمل check ل soil pressure. الآن القيمة 145 هي less than soil bearing capacity، بكده الفوتنج safe. يبقى required footing size 2.8 times 2.8. إذا عاوزين نعمل check للألتيميت لود لحساب الستيل بار، نجي من قائمة show slab design باستخدام الفاينايت element reinforce، نعمل typical uniform reinforcing، اختار steel bar 12 نعمل spacing 150 millimeter spacing between bar 150. نعمل له apply. طيب top rebar 0. الآن عملنا شبكة ستيل قطر 12 مليمتر spacing between bar 150 مليمتر. طيب عملنا check reinforcement direction location. التوب ما محتاجين لريبار 0. توب direction 2 في اتجاه Y، نعمل apply. أيضا ما محتاجين ل top reinforcement. أوكي. نرجع للبوتوم ريبار وهو المين، نعمل check، لقينا إنه محتاجين فعلا ل steel ريبار في هذه الاريا بمقدار 200 مليمتر في اتجاه Y direction. أيضا محتاجين same لأنه القاعدة مربعة، واللود concentrated load at center معناه قيمة الستيل ريبار المحتاجين في اتجاه X هو نفسه محتاجينه في اتجاه Y. ممكن نحل المشكلة دي بإنه نكبر الستيل سايز، نعمل 16، نعمل apply. الآن بكده الفوتنج سايز سيف، تقدر تتحمل لنا اللود. والتوزيع الستيل محتاجين لستيل بار 16 في الأسفل أسفل القاعدة في التو دايركشن، اتجاه X عن اتجاه Y. بكده حنكون عملنا تصميم ل isolated footing. شكرا لحسن الاستماع.
وأتمنى لكم التوفيق. Wish you all the best.